مسائل كثيرة، فلماذا تفرقنا مسألة واحدة؟ ماكو داعي، لا تقول هذا من جماعة فلان وذولا أتباع فلان وذولا ربع فلان وذولا لفلان، وإحنا ما نصلي ورا فلان لأن من جماعة فلان وذولا هاي عيب. مو ذوق أهل البيت هذا، مو ذوق أهل البيت هذا. لا نخلي الأشياء تفرقنا. توجهات سياسية مثلا، توجهات دينية، توجهات عشائرية، توجهات اجتماعية، عرقية، قبلية، ما أدري إيه، كل عندنا رايحات. الباقي الله ومحمد وآل محمد. أنا وياك مجتمعين بذني، مجتمعين بالتوحيد وبالولاية، اثنيناتنا مفجوعين بالحسين وسبي زينب، واثنيناتنا ننتظر واحد غايب. التفاصيل الأخرى نتغاضى عليها. مولانا، لا تخلي في قلبك غل على أحد في قلبه ذرة من حب علي بن أبي طالب. هاي الذرة ترى توقفك بالبرزخ.